كالمثلك لك كفى ما بي كفاك الكاف كريبة يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمم بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله علي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. برحمتك يا رحمن الرحيم. चहलगांव ما شاء الله. चहलगांव कहाँ है वो भाई संजर या जियाद भाई? ये इनसे कहो चहलगांव फिर बयान, चहलगांव फिर बयान, चहलगांव عبد القادر الجيلاني خسده चहलगांव تكرار. هاي تكرار بسم الله الرحمن الرحيم. كفاك ربك كم يكفيك واكفة كفكافهاك كمين كان منك لك تكر كر ككر الكر في كبت تحكم شكشكة كاللكلك لك كفى ما بي كفاك الكف كريبة يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلك. صدق الله.